خينو كي مشرخ حماس يخ احماس حلان حماس يزيل. غادي نفيق دابا راجلي من داس هادي، غادي نفيق راجلي نقول له نوض تاكل شهيوه اللي هي خفيفة وزوينه. ها انت لالا، قرب ليك لالا، قرب ليك اختي واخا سخون. شوفي معايا، شتي الطاجين كي كيجي؟ طاجين بالفلفله و tomates cerises كيجي magnifique، واعر واعر واعر. درت له الربيع ودرت له الثومه ودرت له البيض ودرت عليه الكمون ودرت عليه شوية ديال ال fromage râpé وسديت عليه وخليته حتى داب الفرماج. تاكلي بلا خبز، واعر صراحة. طاجين الله يعطيني الصحة، سير راسي الله يعطيك الصحه، من احسن الطواجن اللي كيعجبوني انا، خفافين فحال هكا العشاء حتى الغدا الا كنتي زربانه، غير هو ديري معاه شوية ديال الحوت، شوية ديال الشلاضه وشوية هذا. انا قطعت معاه شوية ديال واحد التفاحة كبيرة وواحد الليمونه، voilà، واحد البرتقان اختي البرتقان. voilà هادشي اللي درت العشاتي اليوم. يلا تشقيقتين وخليتك على خير. تشقيقت نشقيقينينو، كي دايرة؟ لاباس عليك اختي؟ حيد هنا تريحي، حيدي من قدامنا. لاباس عليكم؟ بخيرين؟ كلشي هنا، كلشي نتايين دابا لقيتوني. المهم شنو درت اليوم؟ مازال ما كبرش النهار اختي. اول حاجة ديت ولدي فطرتو وديتو لل centre، وانا اليوم ما خدمتش حيت عندي les rendez-vous. مشيت l'hôpital بعدا طرقت واحد المسمار، الحمد لله. شتي ملي كتمشي هنا sur place شي حاجة اللي urgent ولا شي حاجة اللي شي rendez-vous بغيتي دغيا ولا شي عندك شي مشكل خاصو يتحل دغيا مع الطبيب ديالك ولا شي حاجه، كتمشي sur place كتقضيه، ما فيها ni l'un ni l'autre. هادي سيري sur place كتقضيه. et voilà، الحمد لله. وجيت هنا دابا، اش غادي نقول لكم، جيت لاكسيون خديت واحد الحاجات فحال هكا للدار، غادي نوريهم لكم. منهم هادي خديتها ديال البنات، فحال دابا ملي كتكوني عندك غير شي مويعنات خفافين فحال هكا ديال الفطور، ما بغيتيش تشعلي عليهم la vaisselle ولا شي حاجه، كديري هادي. الصراحة واعره، كدير même pas 1,75 euro je pense، 1,75 euro، رخيصة وكتشد الماء، ما كتخليش الماء يخرج لك من هذا. المهم انا نظفت طوموبيلتي وحطيت كلشي هنايا وشريت هذا. بغيت ندير الصراحة ال moule ثقيل واخا صغير، بغيت نجرب داك le pain de mie ولا داك الخبز ديال الطوست ان شاء الله بغيت نديرو. هذا عجبني عريض وثقيل، ثقيل ال moule زوين pratique، ديري فيه حتى شي كيكة تجي عريضه، تجي مقعصه تشقيقتينو. وخديت هذا حاشاكم الطواليت. وشنو اخر خديت؟ اجي وخديت جيكس اختي، راه عندي شي مويعنات، راه كاينين بعض الحادقات كيعايروني لا هذيك ني هذيك. اختي راه ما كيكونش عندنا الوقت، راه ما كرهناش هذا شقيقتين وما كرهناش. وخديت هاد finish la vaisselle، voilà الغسالة ديال الماعن. وشنو اخر خديت؟ ونيفيا راه ما يمكنش، انا نيفيا راه ما يمكنش، نيفيا واعره، دهني بها وجهك، دهني بها يديك، دهني بها الجسم ديالك، وكتخلي فيك حتى واحد الريحة زوينه. كتعجبني الصراحة نيفيا، واخا ما كنستعملهاش بزاف بزاف لوجهي، غير الا ما بقاش ليا داك ال produit ولا السيروم اللي كنستعمل وجهي اللي كنديرها، راه خاصني نمشي نشريهم اصلا، ما بقاوش يقربوا يساليو. voilà، وخديت هذا شقيقتين البريكه. كيكون عندك الراجل كيكمي ضروري كتخصك البريكه، البريكه ديالو انت كتمشي تجيبها وكيهزها هو يمشي يكمي بها. المهم كتلعبي مع cache-cache مع البريكات. واضطريت نشري جوج، فكرتهم بعدا وخديتهم. صافي هادشي اللي خديت من اكسيون. دابا غادي نمشي لهذا نجيب مطيشه، غنجيب غير مطيشه وهذا fromage râpé. بغيت نصايب واحد المقيله ديال، المهم الا ما مشيتش لواحد البلاصة حيت عندي واحد ال rendez-vous مازال، غادي ناخذ واحد ندير غير مقيله ديال tomates cerises بالبيض والربيع وال fromage râpé، كتجي magnifique. تشقيقينينو، يلا دخلت للدار هنا شعلت، بغيت نشارك معكم الفطور ديالي اليوم. يلا غادي نفطر دابا شي 12 عاد غادي نفطر. هنا راه الزيت déjà، هاد الزيت دوزت هاد المقله هادي درت ليها بحال هكا اختي الزيت، وحطيت شوية الزيت. جيبي اختي البيض، بسم الله، ديري البيض اللي بغيتي، شحال بغيتي تاكلي. انا غادي ندير جوج، voilà. غادي ندير عليهم واحد الكبيسه ديال الملحة وغادي نطربهم مزيان. غندير واحد l'omelette، نزيد الثالثه، غادي ندير منه فطور منه غدا، حيت غادي ما غادي نمشي دابا 12 غدير 2:30 غادي نخرج، حيت عندي واحد ال rendez-vous ضروري خاصني نمشي. نهار اليوم غير ديال جري عليا نجري عليك. وهنايا. تشوفيش اختي الفرنو ديالي كاع ما تشوفيه. يلا غادي نجلس انا هاد السيمانة هادي في داري، غادي نجلس في داري باش غادي نتهلا فيها هي فاش دقيقتينو. ما غادي ندير لها لا فخوماج لا حتى حاجة، غادي نخليها هي كطيب وعلى نار مهيله فاش دقيقتينو. كتجي بحال الكريب، عمريها باللي بغيتي، بغيتي تعمريها بالفرماج، بغيتي تعمريها بمطيشه، بغيتي ديري عليها اي حاجة بغيتي. انا غادي نكتفي بها هكذايا فاش دقيقتينو. اللي فاطمة هذيك ماشي ديال هادي. voilà دابا غادي نزيد شوية البوطه. البيض كيجي هكا زوين بلا ما تاكليه بالخبز، وإلا بغيتي ديريه في الخبز ديال الطوست ولا الباكيت شديه تحمريه ولا تحمري، ديري شوية ديال الزيت وتحمريه وديري عليها شوية ديال ال fromage وديري عليها البيض بحال هكا، كيجي واعر هاد الطريقة هذه. هذا هو فطوري مع واحد القهوة كحلة، واحد القهوة كحلة، حيت شربت واحد العشوب ما غاديش نشاركو معكم. واحد العشوب يا اختي كيسمن، بغيت نزيد نغلاض، قولي لي فين غادي تزيدي، واش عندك شي بلاصة مازال؟ ها هي باش دقيقتين. voilà ما هي كتزيد، كتشوفوا راه بحال الا كتخمر. voilà ايوا زيد اختي t'avancer، c'est pas grave، غادي نخليها بحال هكا. دابا غنزيد عليها البوطه مزيان. شفتوا كي كتنفخ كتجي magnifique. دابا غنوريك الشكل النهائي ديال الطبسيل اللي غادي نحط. خليك معايا ما تمشي فين، الله يرضي عليك. هنا تيشقيقينينو قررت ما بقيتش ناكل الخبز، قررت نخدم على الجسم ديالي باش نضعف. علاش؟ حيت تجاوزت الحدود حتى لهنا بركة. ماشي مابقاش كيعجبني الجسم، مابقاش كيعجبني راسي، ولكن خديت الوزن اكثر من القياس. اذا حتى لهنا بركة والصنداله يا اختي. المهم راسي قال راسي خاصني نوقف بركة حتى لهنا. قررت ما غاديش نبقى ناكل الخبز من غير الا عجنت داك الخبز ديال الزرع بوحديتو ونقرملو مزيان عاد غادي ناكلو، ولا داك الخبز voilà يكون complet. هذا هو الخبز ما بقيتش ناكلو. والسكر، شي حاجة فيها السكر ما غاديش ناكلها. هنا كي كتشوفوا عندي قهوة كحلة بالسوسه، بسم الله، غادي ناكل عادي. جوج الحاجات غادي نحيدهم، وإلا حيدتهم غادي نولي مزيان، هو الخبز والسكر. voilà هنا كي كتشوفوا البيض غادي ناكلو غير بالمعلقه عادي جدا. حنا الخبز انا بالنسبة ليا الخبز في الطبلة الا ما كاين راه ما كاين حتى شي حاجة. هذا هو فطوري وغدايا ديال اليوم ان شاء الله يا ربي. العشاء ونشوفوا ان شاء الله كيفاش داير. تشقيقيني جيت نشارك معكم واحد المقيله magnifique العشاء. هي هذا شقيقتين وبلا ما تشوفي مورايا كلشي مكركب، خليه يتكركب. هذا شقيقتين وملي تعي خلي كلشي من موراك وجدي الماكلة، ياكل مولا دارك وياكل يا اختي، ياكل زمانك وياكل وليداتك وصافي وسيري ترتاحي. مالنا اختي غادي نبقاو نتقاتلوا؟ راه ملي كتكوني خدامه هذه هي الحياة عندنا بحال الزوافريه. المهم شديت انا واحد الفلفله خضراء قطعتها دوائر، درت انا في الطاجين حيت هاد الطاجين يستاهل داك الثمن باش شريته، راه كيعسل وكيعطي واحد le goût للطاجين الماكلة ما نعاودش ليك. درت شوية ديال الزيت، درت عليها الفلفله ودرت عليها الملحيه تشقيقينو وعلى نار مهيله avec ثقعات مع ديك القعدة اللي كتكون تحت الطاجين. بغيتي الطاجين يصبر معاك، بغيتي الطاجين تهلاي فيه، ديري ليا ديك القعدة ديالو من التحت ضروري تشقيقينو. هنا شديت tomate cerise قطعتها دوائر بحال هكا وقطعت عليها، قطعتها على جوج ودرت عليها الربيع ودرتهم ودرت التوابل. ما كملتش يقدر la vidéo هنايا. درت التوابل، درت شوية د البزار، شوية سكينجبير، شوية خرقوم بلدي وشوية ديال التحميره. اي ديري التحميره. ودرت الثومه بودره. ما نعاودش ليك راه جا الطاجين، ها انت غادي تشوفيه وغادي تحكمي عليه. هذا شقيقتينو جا magnifique. الا قلت لك magnifique يعني شي حاجة non c'est magnifique. قال لك ولدي non c'est magnifique c'est pas magnifique. ولدي كيصلح ليا، يخليك ليا تشقيقتينو. ايه تشقيقتين والله الا واحد الطاجين واعر. بديت الريجيم قلت صافي.